السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتمنى أن تكونوا بخير. غادي نشوفوا comment on détermine la position تاع l'asymptote. بعدا كاينين جوج، غادي نشوفوا la position de l'accord par rapport à la tangente ونشوفوا la position de l'accord par rapport à l'asymptote. بعدا بالنسبة لهاد la tangente يعني l'équation de la tangente déjà شفنا هاد ليكواسيون في بروميير اني بكالوريا على ما اظن. بالنسبه لليكواسيون دو لا طونجونت كنا غير حفظناها، هي اف دو اكس ايكال اف اكس 0 بلس اكس موان اكس 0 فوا اف بريم دو اكس 0. هذه هي ليكواسيون دو لا طونجونت او بوين اكس 0. هذه بعدا منين جات؟ في حالة انه الى بنادم ننساها، هذه اذا كانت اف ديريفابل، حيت شوف عندي اف بريم اف ديريفابل او بوين اكس 0 équivaut à la limite x tend vers x0 f de x moins f de x0 sur x moins x0 égale f prime de x0. هنا اصلا x est différent تاع x0، x est différent تاع x0. شنو كتعني هذه؟ شوفوا limite x tend vers x0 ديال f de x moins f de x0 إيكال الليميت ديال هادي نديها الفوق، هي limite x tend vers x0 ديال اش؟ ديال f بريم f بريم de x0 فوا هادي x moins x0. راه اتونسيون هادي ماشي ملي غادي نعوضو x في الزيرو هنا راه ما غاديش تعطينا الزيرو. علاش؟ لان اصلا غادي ديكم x ديفيرون تاع x0. هادي شنو؟ الليميت x تون فيغ x0، هادي ليميت x تون فيغ x0 يعني هادي ايكال هادي، يعني f دو x موان f دو x0 راه ايكال f بريم x0 موان x0. هذه ماشي ايكال انما غادي نديرو ايكيفالونت، هذه ايكيفالونت او فوازيناج x0، يعني هاد لا فونكسيون راه ايكيفالونت هاد لا فونكسيون فوازيناج x0. او ميم طون شنو كتعني هذه؟ راه كتعني بلي f دو x راه ايكال، غادي نديو هاد الاتجاه اللي هي f دو x0 بلس x موان x0 f بريم دو x. هذه كتسميوها ليكواسيون دو لا طونجونت او فوازيناج x0. هذه هي ليكواسيون دو لا طونجونت كنرمزوها هو دلتا y ايكال f دو x0 بلس x موان x0 f بريم دو x 0. كنسميوها ليكواسيون دو لا طونجونت او فوازيناج x0. هنا نشوفو الديفينيسيون ديال بوزيسيون دو لاكور بارابور على طونجونت. Supposons que f est une fonction admet un développement limité à l'ordre n au voisinage 0 نديرو voisinage x0 avec x0 est un rayé.
appartient à R, et n c'est supérieur ou égal à 2. n de f de x égale à 0 plus a1 fois x moins x0 plus a pire x moins x0 à la puissance p plus tel an x moins x0 à la puissance n plus le reste il y a x moins x0 à la puissance n fois epsilon de x avec AP A indice P est différente à 0 ou P est supérieur ou égal à 2. علاش نشوفو دابا علاش المهم on suppose que هذا من développe limité à l'ordre n voisinage x0 x0 تمية n supérieur ou égal à 2 عندي f de x بحال راني درت ليه développe limité عندي a0 عندي a1 fois x moins x0 plus ap a indice p a indice p est un coefficient مازال غادي نشوفو العسين ديال هادي x moins x0 على puissance p plus المعدل n. شوفوا بالنسبة لهادي راه هادي هي y l'équation de tangente. هادي هي équation de la tangente y égale à 0 plus a1 plus x moins x0. شوفوا إلا درت f de x moins y équivalente مع هادي alors عندي f la fonction f de x moins y راه équivalent مع هادي اللي هي ap x moins x0 على puissance p. بلا ما نزيد هاد البارتي راه équivalent مع f de x moins y équivalent يكفي غادي نشد غير هادي راه شفنا في فونكسيون équivalent هادي équivalent مع هادي و فوازيناج x0 مزيان مع هاد بي راه قلنا لكم بلي بي راه سيبيريور او ايكال 2 و بلي انديس لا كوفيسيون ا انديس بي est différente à 0. La position de la courbe F par rapport à sa tangente delta اللي هي هذه est donnée par le signe de AP fois x moins x0 à la puissance p. La position de la courbe de F par rapport à la tangente اللي هي دلتا هي كتشوفوا الاشاره ديال هذه AP fois x moins x0 à la puissance p اللي هي هذه يعني كنديروا f de x moins l'équation de la tangente داكشي اللي كيبقى يعني لاسين ديال هذه غادي نشوفوا la position de la courbe دابا غادي نحيدوا هذه
قلنا بلي إلا بغينا نشوفو لا بوزيسيون دو لا كورب دو أ بارابورت على طونجونت غادي نشوفو لا سين ديال هادي ديال أ بي فوا إكس موان إكس زيرو على بويسونس بي. وقلنا لكم بالنسبة في الديفلوبمون ليميتي بلي أ انديس بي إي ديفيرونت à زيرو إي هاد لا بويسونس بي راه سيبيريور إيكال à دو. مزيان دابا غادي نشوفو سي شوفوا بالنسبة ل بي إذا كانت بي امبير نبداو بير بي إبير هنا سي أ انديس بي أ انديس بي سيبيريور زيرو. هنا كنقولو بلي لا طونجونت لا كورب دو دو اف لا كورب إيتو dessus de la tangente. شنو يعني هادي؟ يعني المنحنى تاع الدالة راه فوق لا طونجونت. باغ اكزومبل ندير واحد لا فونكسيون هي هادي هي باغ اكزومبل سي دو اف لا كورب دو اف هذا هو لا طونجونت. دلتا بوان باغ اكزومبل بوان ام زيرو سي ا بي A indice P inférieur à 0. هنا كنقول la courbe est au-dessus de la tangente. يعني هادي غادي نشد واحد لا كورب هو هذا مثلا سي اف fois M0 par exemple. هذه هي هذه P ampère. Si A indice P supérieur à 0. هنا كنقولوا la courbe il traverse de la tangente. Par exemple على هذه par exemple هذه تي فونكسيون سي اف هذا هو la tangente. La tangente traverse la courbe CF, par exemple au point M0. La même chose بالنسبة ل A, P, le A l'indice P, c'est inférieur à 0. Par exemple, la courbe, c'est la courbe CF et traverse la tangente au point M0. دابا غادي نخليكم وغادي نشوفوا ان اكزرسيس اللي شفنا فيه هاد الديفينيسيون تاع البوزيسيون دو لا كورب بارابورت على طونجونت من بعد نشوفوا لا بوزيسيون بارابورت على سيمبتوت.